أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة بالقرآن والموعظة الحسنة، يعني مواعظ القرآن. وقيل الموعظة الحسنة هي الدعاء إلى الله بالترغيب والترهيب، وقيل هو القول اللين الرقيق من غير غلظة ولا تعنيف. وجادلهم بالتي هي أحسن، وخاصمهم وناظرهم بالخصومة التي هي أحسن، أي أعرض عن أذاهم ولا تقصر في تبليغ الرسالة والدعاء إلى الحق. نسختها آية القتال: إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. هذه الآيات نزلت بالمدينة في شهداء أحد، وذلك أن المسلمين لما رأوا ما فعل المشركون بقتلاهم يوم أحد من تبقير البطون والمثلة السيئة، حتى لم يبق أحد من قتل المسلمين إلا مثل به غير حنظلة بن الراهب، فإن أباه أبا عامر الراهب كان مع أبي سفيان، فتركوا حنظلة لذلك. فقال المسلمون حين رأوا ذلك: لئن أظهرنا الله عليهم لنزيدن على صنيعهم ولنمثلن بهم مثلة لم يفعلها أحد من العرب بأحد. فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم على عمه حمزة بن عبد المطلب، وقد جدعوا أنفه وأذنه وقطعوا مذاكيره وبقروا بطنه، وأخذت هند بنت عتبة قطعة من كبده فمضغتها ثم استرطبتها لتأكلها، فلم تلبث في بطنها حتى رمت بها، فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أما إنها لو أكلته لم تدخل النار أبدا. حمزة أكرم على الله تعالى من أن يدخل شيئا من جسده النار. فلما نظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عمه حمزة ونظر إلى شيء لم ينظر إلى شيء قط أكان أوجع لقلبه منه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: رحمة الله عليك، فإنك ما علمت ما كنت إلا فاعلا للخيرات وصولا للرحم، ولولا حزن من بعدك عليك لسرني أن أدعك حتى تحشر من أفواج شتى. أما والله لئن أظفرني الله بهم لأمثلن ب70 منهم مكانك. فأنزل الله تعالى: وإن عاقبتم فعاقبوا. الآية: ولئن صبرتم لهو خير للصابرين، أي ولئن عفوتم لهو خير للعافين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بل نصبر، وأمسك عما أراد وكفر عن يمينه. قال ابن عباس والضحاك: كان هذا قبل نزول براءة، حين أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتال من قاتله ومنع من الابتداء بالقتال. فلما أعز الله الإسلام وأهله نزلت براءة وأمروا بالجهاد نسخت هذه الآية. وقال النخعي والثوري ومجاهد: ونسخت هذه الآية وأمروا بالجهاد فنسخت هذه الآية ونسخت هذه الآية. ما عندي واو. وقال النخعي والثوري ومجاهد وابن سيرين: الآية محكمة نزلت في من ظلم بظلامة نزلت في من ظلم بظلامة فلا يحل له أن ينال من ظالمه أكثر مما نال الظالم منه.
أمر بالجزاء والعفو ومنع من الاعتداء، ثم قال لنبيه صلى الله عليه وسلم أمر بالجزاء والعفو ومنع من الاعتداء، ثم قال لنبيه صلى الله عليه وسلم: واصبر وما صبرك إلا بالله، أي بمعونة الله وتوفيقه، ولا تحزن عليهم في إعراضهم عنك، ولا تك في ضيق مما يمكرون، أي فيما فعلوا من الأفاعيل. قرأ ابن كثير ها هنا وفي النمل ضيق بكسر الضاد، وقرأ الآخرون بفتح الضاد. قال أهل الكوفة: هما لغتان مثل رطل ورطل. وقال أبو عمرو: الضيق بالفتح الغم وبالكسر الشدة. وقال أبو عبيد: الضيق بالكسر في قلة المعاش وفي المساكن، فأما ما كان في القلب والصدر فإنه بالفتح. وقال ابن قتيبة: الضيق تخفيف ضيق، مثل هين وهين ولين ولين، فعلى هذا هو صفة، كأنه قال: ولا تكن في أمر ضيق من مكره، إن الله مع الذين اتقوا المناهي، والذين هم محسنون بالعون والنصرة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى في آخر هذه السورة الكريمة، سورة النمل: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فختم الله تعالى هذه السورة الكريمة، سورة النحل، التي ذكر الله عز وجل، التي نزلت في مكة، وذكر الله فيها كثيرا من عناد المشركين واستكبارهم عن قبول ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. عن قبول ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من الحق والهدى. فختمها الله عز وجل بالأمر الكريم والتوجيه اللطيف لرسوله المصطفى ونبيه المجتبى صلى الله عليه وسلم، والأمر له ولأمته كما سبق تقريره، إلا أن يدل دليل على خصوصية الأمر للرسول صلى الله عليه وسلم. فالأمر هنا ادعو إلى سبيلك عام، له ولأمته: ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. فالله عز وجل يأمر نبيه بالدعوة إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة، وجادلهم والجدال بالتي هي أحسن. والحكمة تعريفها هي وضع الشيء في موضعه الصحيح، فمن وضع الشيء في موضعه الصحيح فهو قد أوتي الحكمة، والحكيم من وضع الشيء في موضعه. فالدعوة إلى الله عز وجل تقتضي من أن يكون الداعي ذا حكمة، ينظر في حال المدعوين ويتأمل في ما يحتاجونه، مثل الطبيب الذي يصرف الدواء بعد أن ينظر في حال المريض فيصرف له الدواء على حاله. كل مريض له حال يعالجه بها. فكذلك الداعي إلى الله الذي سلك مسلك الأنبياء في دعوة الناس إلى الحق وإلى الصراط المستقيم هو لا بد أن يتصف بهذه الصفة الكريمة الحكمة. فبدأ الله عز وجل بها فقال: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وما يلقى هذه الحكمة وهذا الأمر إلا
ذو حظ عظيم، كما قال الله عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. فالداعي إلى الله عز وجل الذي آتاه الله عز وجل العلم والحكمة، فإنه يكون على بصيرة من أمره وعلى بصيرة في حال المدعو، فيكون موفقا معانا مسددا. فكما قال الله عز وجل: وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. نسأل الله من فضله أن يجعلنا منهم. والحكمة ذكر الله عز وجل في كتابه كثيرا، فقال جل وعلا: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وقد آتى الله أنبياءه الكرام ورسله عليهم الصلاة والسلام الحكمة بلا شك، وفي مقدمتهم رسولنا صلى الله عليه وسلم، حتى إن الله عز وجل ذكر سنة النبي صلى الله عليه وسلم التي هي أقواله وأفعاله، وصفها بالحكمة، فقال آمرا نساء النبي وأمهات المؤمنين عليهن رضوان الله، أمرهن أن يذكرن ما يتلى في بيوتهن من آيات الله والحكمة، فقال: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. فأصح أقوال المفسرين في أن الحكمة هي هنا هي سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، فهي حكمة لأنها صادرة من الرسول الحكيم صلى الله عليه وسلم الذي هداه الله وسدده وأحكم قوله وجعله لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال بعد ذلك: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. فبدأ بالحكمة لأنها أعلاها، والإنسان إذا دعا إلى الله عز وجل فإنه ينبغي أن يكون ذا حكمة، فيضع الأقوال في موضعها والأفعال في موضعها، فيوفق ويسدد ويهدى ويهدي الله عز وجل به، فإنه داعي إلى الله ودال إلى الله عز وجل. ثم قال: والموعظة الحسنة، ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وهي ترقيق القلوب بذكر الوعد لترجو القلوب أن تناله فتشمر عن ساعد الجد في ذلك، ويذكر الوعيد أيضا حتى القلوب ترق وتخاف تنزجر حتى لا تقع في موجبه. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعظ الصحابة كما جاء في أحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، كما في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه أنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. فهكذا مواعظ النبي صلى الله عليه وسلم، فهو الواعظ الحكيم المسدد من ربه عز وجل. والصحابة قلوبهم صحيحة متقبلة للوعظ، فوافقت محلا عظيما، فقد كان الصحابة رضي الله عنهم يتأثرون بمواعظ الرسول صلى الله عليه وسلم، كما في هذا الحديث: وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. ووصفها الله عز وجل بالحسنة، يعني وصف الموعظة بالحسنة في قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، فيدل على أن الموعظة منها ما هو حسن ومنها ما دون ذلك. فالموعظة الحسنة هي التي يسير فيها الواعظ على طريق النبي صلى الله عليه وسلم،
فيكون مهتديا بهديه صلى الله عليه وسلم. وكان من هديه صلى الله عليه وسلم في المواعظ أنه يتخول الصحابة رضي الله عنهم بالموعظة مخافة أن يسئمهم، أن تقع السآمة في قلوبهم، فإن هذا هدي من هدي النبي صلى الله عليه وسلم، كما جاء في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه كان يذكر أصحابه كل خميس، يعني يعظهم يذكرهم ويعظهم. فقال له رجل: يا أبا عبد الرحمن، لوددت أنك ذكرتنا كل يوم. فقال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: أما إنه لا يمنعني من ذلك إلا أني أكره أن أمل لكم وإني يرحمك الله وإني أتخولكم بالموعظة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السآمة علينا. وهذا خاص في المواعظ ومرققات القلوب التي يعظ بها طالب العلم والعالم والداعي إلى الله، يعظ بها الناس، فيحتاجها الناس، كل الناس بين الفينة والأخرى يحتاجون من يعظهم ويذكرهم بربهم عز وجل حتى لا يغفلوا. وهو جانب عظيم مما جاء في الكتاب والسنة في الوعظ والتذكير، كما جاء في قوله تعالى: ومر معنا في هذه السورة الكريمة الآية الجامعة قول الله عز وجل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. فيعظنا ربنا بهذا. وقال تعالى واعظا الصحابة الكرام في شأن واقع حادثة الإفك: يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. وقال جل وعلا: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال تعالى: ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. في هدى؟ ما في هدى. آية النور: ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. وموعظة للمتقين إلى غير ذلك من الآيات. وذكر من غير مما ذكر الله عز وجل في كتابه العزيز من المواعظ الزاجرة لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. فمواعظ القرآن عظيمة، ولذلك ينبغي للعبد أن يعظ نفسه بكلام ربه عز وجل، فيقرأه بتدبر وتمعن فيتعظ، فيمر عليه آيات فيها وعد ووعيد. هذه هي المواعظ. فالوعد والوعيد لا بد أن تحرك في قلب المؤمن وتزجره عن المعاصي والآثام والذنوب، وتدفعه إلى فعل الطاعات وعمل الصالحات حتى ينال ما وعد الله به عباده الصالحين. وكذلك السنة أتت بالمواعظ كما في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه، وكما جاء أن النبي صلى الله عليه وسلم وعظ الصحابة لما عند قبر أحد الصحابة في حديث البراء الطويل أنه جلس ووعظ الناس، يعني انتظارا لحفر القبر، كانوا يحفرون القبر واللحد، فالنبي صلى الله عليه وسلم وعظ الصحابة في ذلك الموقف في حديث طويل. فأيضا السنة جاءت بالوعظ، وهذا الوعظ الذي كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخول به الصحابة رضي الله عنهم، وهو الهدي النبوي في المواعظ، التخول بالموعظة،
هذا إنما هو في الوعظ، في شأن الوعظ الذي هو ترقيق القلوب وتذكير الناس من الغفلة، فإن الناس يغفلون يحتاجون إلى من يعظهم. أما العلم الشرعي والدروس الشرعية والعلوم الشرعية فهذه لا بأس من التكرار فيها، فليس هذه مربوطة، ولا يستدل بهذا الحديث، حديث عبد الله بن مسعود أنه كان يذكر أصحابه كل خميس، أن العلم الشرعي يعني يكون بهذه المثابة. لا، الدروس العلمية والدروس الشرعية يحتاجها الناس ويحتاجها طلاب العلم كثيرا، فلا بد أن تكرر، كما مثل الآن الدراسة في المدارس يعني متواصلة، فكذلك طالب العلم يحتاج أن يطلب العلم في مستمر وليس كالموعظة، إنما المقصود بالموعظة. ومن استدل بهذا الحديث على أن الإنسان ما يكثر من العلم ودروس العلم وكذا فهذا قد أخطأ، فإن دروس العلم لا يشملها هذا. ولذلك كان السلف الصالح من أهل العلم لم يزل دأبهم في تعليم الناس في كل وقت، حتى ذكر الوالد رحمه الله أن عن بعض شيوخه أنه كان يدرسهم ويدرس في مسجده بعد كل صلاة، الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء، مستمر حتى مات رحمه الله. فهكذا كان السلف رحمه الله في تعليم العلم وبذله، فهذا في العلم ليس له علاقة بالوعظ. اي نعم، وقد كان العلماء علماؤنا رحمه الله، الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله كان مجتهدا في نشر العلم وبذله، الشيخ بن جبين رحمه الله، كل مشايخنا رحمهم الله كانوا حريصين على بذل العلم ولا يملون ولا يكلون في نشره في كل وقت. وهنا أيضا يجب أن ننبه على أهمية الوعظ في دين الله عز وجل، فمن الناس من يقلل من شأنه وهذا خطأ، فلا يصح التقليل من شأن الوعظ. ولذلك الله عز وجل قال ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، فقد تكاثرت النصوص في شأن الوعظ من القرآن والسنة كما سبق، وكما في هذه الآية ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. وقوله تعالى وجادلهم بالتي هي أحسن، يعني أن من المدعوين من تكون عنده شبهة وجدال فيجادل هذا الإنسان بما يرفع عنه الشبهة ويلزم بالحجة، وهذا مشروط بأن يكون الجدال بالتي هي أحسن ولا يطال ويكرر كثيرا، لا، يعني بعض الناس طريقته الجدال، هذا خطأ والجدل، لكنه إذا تبين شخص عنده مشكلة ولا عنده شبهة ولا عنده، يؤخذ ويبين له الحق ويجادل بالتي هي أحسن، كما قال تعالى في شأن أهل الكتاب ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. قال الإمام القيم رحمه الله عند تفسير هذه الآية ذكر الله تعالى مراتب الدعوة وجعلها 3 أقسام بحسب حال المدعو، فإنه إما أن يكون طالبا للحق راغبا فيه محبا له مؤثرا له على غيره إذا عرفه، فهذا يدعى بالحكمة ولا يحتاج إلى موعظة ولا جدال. وإما أن يكون معرضا منشغلا بضد الحق، لكن لو عرفه وآثره واتبعه، فهذا يحتاج إلى مع الموعظة الحكمة، يحتاج مع الحكمة إلى الموعظة بالترغيب والترهيب. وإما أن يكون معاندا معارضا، فهذا يجادل بالتي هي أحسن، فإن رجع إلى الحق وإلا انتقل معه من الجدال إلى الجلاد إن أمكن. فلمناظرة المبطلين فائدتان، أو في مناظرة المبطل فائدتان:
أحدها أن يرد عن باطله ويرجع إلى الحق، الثاني أن ينكف شره وعداوته وتبين للناس أن الذي معه باطل. وهذه الوجوه كلها لا يمكن أن تنال بأحسن من حجج القرآن ومناظرته للطوائف، فإنه كفيل بذلك على أتم الوجوه لمن تأمله وتدبره ورزق فهما فيه وحججه، مع أنها أعلى المراتب الحجج، وهي طريقة أخرى غير طريقة المتكلمين وأرباب الجدل والمعقولات، فهي أقرب شيء تناولا وأوضح دلالة وأقوى برهانا وأبعد عن كل شبهة وتشكيك. فالمجادل بالباطل الذي يجادل بالباطل يبين له الحق، ثم لا يستمر الإنسان في جداله، بل يبين له الحق ويرد باطله الذي جاء به، فإن من الناس من يأتي بالباطل. ولذلك انبرى أئمة الدين وأئمة العلم عليهم السلف الصالح رحمهم الله في رد شبه المشبهين من المبتدعة والضالين في أقوال كثيرة في العقائد والمسائل وفي أشياء كثيرة، فردوها وبينوا زيف كلامهم وباطل أقوالهم حتى لا يغتر بهم الناس. فهذا واجب العلماء أن يبينوا الباطل ويردوا ويجادلوا هؤلاء بالتي هي أحسن، فإن قبلوا فالحمد لله، وإن لم يقبلوا يرحمك الله، وإن لم يقبلوا فلا خلاص، فإن من جادلهم وبين الحق فإنه قد بلغ وقام بما يجب عليه. وعلى كل حال فإن هذه الآية بينت طرق الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى بأنها بالحكمة والموعظة الحسنة والجدال بالتي هي أحسن. وليعلم أن الدعوة إلى الله هي طريق الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، كما قال تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فالرسول دعا وسار على سبيل الأنبياء السابقين الذين دعوا من قبله، فقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. فكل من سلك سبيل المرسلين فهو داع إلى الله، والذين لهم النصيب الأوفى من هذا الاتباع هم العلماء ورثة الأنبياء الذين يعلمون الناس العلم ويدعونهم إلى ربهم بالحكمة والموعظة الحسنة، ومن احتاج منهم إلى أن يجادل جادلوه بالتي هي أحسن كما أمرهم ربهم سبحانه وتعالى. ومن الأوصاف المستحدثة في زماننا هذا أن يوصف شخص بأنه داعية فيقصر نفسه على دعوة الناس ووعظهم دون تعليمهم الكتاب والسنة، وهذا خطأ. هذا أمر ما يعرف من قبل، لم يسر عليه الرعيل الأول من الصحابة الرسول صلى الله عليه وسلم السلف الصالح. فعبد الله بن مسعود رضي الله عنه كان يعلم الصحابة، يعلم التابعين رضي الله عنهم العلم الشرعي صباح مساء، ثم يذكر كل خميس ويعظ الناس كل خميس. هذه الموعظة عامة يعظ بها الناس. ثم لما جاء رجل ورغب أن يكرر الوعظ، لأن النفوس إذا أقبلت على الخير رغبت فيه وأحبته، وإذا انشغلت بالباطل رغبت عنه. وكان القديم في عامة الناس يحبون الوعظ والتذكير، فإذا سمعوا موعظة فرحوا بها ورقت قلوبهم وذرفت دموع عيونهم. أما اليوم فإن الناس
كثير منهم يستثقل المواعظ ولا يحبها ويأباها إلا ما رحم الله. فأن يقال أن فلان مثلا داعية أو واعظ هذا ليس ما عرف في السلف رضي الله عنهم، بل أن الذي عرف أن السلف رحمهم الله كانوا يعلمون العلم ويعظون الناس ويذكرونهم بربهم عز وجل. قد كان الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله يعلم في الدلم لما كان هناك، يعلم الناس ويدرسهم ويذكرهم في دروس مستمرة حتى رحل له الناس إلى هناك، رحل من أماكن كثيرة. ثم كان يوم الخميس يخرج إلى السوق ويعظ الناس تأسيا بالسنة التي أثرت عن الصحابة رضي الله عنهم، عن عبد الله بن مسعود و نعم يذكر الناس ويعظهم، فهذا هو. نعم رحمه الله. فالمقصود أن يقال أن فلان داعية هذا أهم من الأمور الجديدة، ويشبهها ما ذكر ممن سبق من لما ظهرت في الناس في صدر الإسلام، ظهر القصاصون، ويسمون القصاصون لأنهم يأتون بالقصص وهم على جانب من عدم العلم والفقه. فالذي يدعو إلى الله ويعظ ينبغي أن يكون على علم وفقه بالدين وعلى بصيرة، حتى لا يأتي بالطوام والفواقر كما يعني يحصل ممن يضع نفسه في هذا الموضع وهو لم يهتم بالعلم ولم يتعلم ولم يكن له نصيب من العلم. ولا ينكر أنه قد يبرز في الوعظ مبرزون وناس لهم يعني تميز في الوعظ فلا بأس، لكن أن لا يكون له جانب في العلم ولا يتعلم ولا يعلم فهذا خطأ. فهذا إنما عرف في القصاصين الذين جاءوا وظهر منهم ايش؟ نشر البدع، فنشروا بعض البدع ونشروا الأحاديث الموضوعة والمكذوبة على الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى يعني ذكرهم السلف والناس بالذم فذموهم. وقوله تعالى إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، إشارة إلى أن الهداية هدايتان: هداية دلالة وإرشاد، وهداية توفيق وإلهام، وأن الله عز وجل هو الهادي، هو الذي يهدي. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فالأنبياء عليهم الصلاة والسلام والدعاة والعلماء الذين يدعون إلى الله ويهدون الناس إلى هداية الدلالة والإرشاد لا يملكون هداية التوفيق والإلهام. ولذلك قال الله عز وجل إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، فهو يهدي من استحق الهداية سبحانه، فهو العالم سبحانه بأحوال الناس، فمن كان حقيقا بالهداية هداه الله عز وجل، ومن كان ليس كذلك لم يهتدي، حتى ولو اجتهد الداعي، حتى لو كان الرسول كما فعل الرسول صلى الله عليه وسلم. اجتهد النبي صلى الله عليه وسلم بدعوة عمه أبي طالب ولكنه لم يهتدي، فقال أنزل الله عز وجل فيه إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. فهو قوله جل وعلا إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، يبين أن على الداعي إلى الله إذا بذل جهده بالحكمة، ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي أحسن، فإنه لا يملك أن يهديهم، لا يملك أن يهديهم. الهادي هو الله سبحانه وتعالى. ثم قال تعالى وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. يأمر سبحانه وتعالى بالعدل وعدم التجاوز عند الاقتصاص ممن ظلم،
وقد ذكر أن كما مر معنا في كلام الإمام البغوي رحمه الله أن الآية نزلت في شأن المثلة التي حصلت في المسلمين يوم أحد، حيث مثل المشركون في قتل المسلمين، ومنهم حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه عم النبي صلى الله عليه وسلم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لئن أظهرت عليهم لأمثلن ب30 رجلا منهم. فلما سمع المسلمون ذلك قالوا: والله لئن أظهرنا الله عليهم لنمثلن بهم مثلة لم يمثلها أحد من العرب بأحد. فأنزل الله تعالى قوله: وإن عاقبتم فعاقبوا مثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين، آخر السورة. وقد ذكر الإمام الطبري رحمه الله أقوال المفسرين في هذا، ثم رجح أن الصواب، فقال: والصواب من القول أن ذلك في ذلك أن يقال إن الله تعالى ذكر أمر من عوقب من المؤمنين بعقوبة أن يعاقب بمثل الذي عوقب به إن اختار عقوبته، وأعلمه أن الصبر على ترك عقوبته على ما كان منه إليه خير، وعزم على نبيه صلى الله عليه وسلم أن يصبر، وهو ظاهر التنزيل. فرجح أن هذا ليس خاص بما وقع في غزوة أحد، والآية والسورة مكية، وغزوة أحد وقعت في المدينة، هذا هو الراجح أنها لم تكن فيها. وقد قال الله عز وجل، وقد ذكر الله عز وجل مثلها في القرآن حتى من السور المكية، فقال تعالى في سورة الشورى وهي سورة مكية: والذين إذا أصابهم بغي هم ينتصرون وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. ثم أكد على الصبر بعد ذلك مرة أخرى فقال: ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. فهذه آية مكية في مشابهة لها. فالمقصود أن سبب النزول الذي ذكر ليس قويا، بل الراجح خلافه. وقوله تعالى: واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون، هذا تأكيد على الرسول صلى الله عليه وسلم بالصبر، وأن صبره لن يضيع على الله عز وجل، فالله هو المجازي، كما قال تعالى: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقد حث الله عز وجل على الصبر ورغب به في آيات كثيرة من كتابه، فهو الجواد الذي لا يكبو، كما قال علي رضي الله عنه: الصبر الجواد الذي لا يكبو، والقوة التي لا تهزم، والحصن المنيع والباب الرفيع، وهو مع النصر صنوان وأخوان لا يفترقان، كما قال تعالى: واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. وقال تعالى: وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. وقال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وقال نبي الله يوسف عليه السلام بعد أن أظفره الله على إخوته: إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. وجعل الفوز والجنة والنجاة من النار لا يحظى بها إلا الصابرون، فقال تعالى: إني جزيتهم اليوم بما صبروا وأنهم هم الفائزون. وجعل التواصي بالصبر بعد التواصي بالحق من صفات المؤمنين الفائزين، فقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ولما الحديث فكثيرة جدا، ففي الصحيحين: ومن يتصبر يصبره الله. وقال: وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. وكذلك حديث: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وليس ذلك إلا للمؤمن. والصبر 3 أنواع: صبر على الطاعة كما قال تعالى: وأمر أهلك بالصلاة
واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وصبر عن الوقوع في المعاصي بحيث يجاهد نفسه ويكفها عن المعاصي، هذا صبر عن معصية. وصبر عن الأقدار المؤلمة والمصائب كما قال تعالى: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ومن الصبر أيضا الذي أمر الله عز وجل به عباده المؤمنين وخاصة الداعين إلى الله عز وجل الصبر على أذى الناس. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم صابرا محتسبا ما يناله من أذى الناس، فقد آذاه الناس كثيرا بأبيه هو وأمه صلى الله عليه وسلم. فقال لما آذوه الناس: رحم الله موسى أوذي بأكثر من هذا فصبر. يعني يقول يصبر نفسه ويتأسى بنبي الله موسى عليه السلام، يقول: رحم الله أخي موسى فقد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر المرسلين. ثم قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، يعني أن معية الله الخاصة تكون مع من اتقاه بفعل الأوامر وترك النواهي. ثم أيضا هو محسن، قال ابن كثير رحمه الله: الذين هم محسنون أي فعلوا الطاعات، فهؤلاء يحفظهم الله ويكلأهم وينصرهم ويؤيدهم ويظفرهم على أعدائهم ومخالفيهم. نسأل الله أن يجعلنا منهم، والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. ونقف على أول سورة الإسراء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. إياك.